ماشي. عمرك حبيتي راجل وبعدتي عنه عشان متجوز؟ لا انا ما بحبش الراجل المتجوز اصلا. ما كانش قايلك، جه قالك انا مطلق او ما بحبش مراتي، او بالنسبه لي لا انا مراتي عشان ما الولاد. عرفت في زيجة من الزيجات ان هو كان متجوز، اصريت انا على الطلاق، صممتي انفصلت فعلا. ما كنتش اصلا تعرفي لا خالص. خالص، اكتشفت بعد ما ارتبطنا، فلما عرفت اصريت على الانفصال. لازم هنتقل. ما انا ما زي الفريك، ما احبش معرفش. لا طبعا خالص، انا بس انا وبس.